المرأة بطبيعتها عنيدة، فيها نوع من العناد، فعشان تعطيها المعلومة ما حتسمعك. لو كانت تسمعك يمكن أمها كانت توها بتنصحها العمر كله ما سمعت، يمكن أختها، يمكن المقربين لها، لكن قدرت تسمع منك. ليه؟ لأن أنت عرفتي توصلي لها المشكلة اللي عندها، تفتحي لها الحلول بطريقة تخليها هي تفكر معاكي وتطلع هي الحلول معاكي، فهي تلاقي نفسها اقتنعت بأن عندها مشكلة بالفعل، وأنه في حلول هي تقدر تكون مقتنعة بيها وتختار الحل الأمثل ليها. الحياة تغيرت، وأن المسؤوليات ثقلت عليه وعليها، وأنه شكل حياة أمه ما هو شكل حياته هو وزوجته، بأنه شكل الحياة تغير وروتين الحياة تغير. وإحنا السلام عليكم البنات، صباح الخير عليكم يا الزينات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وصحتكم لاباس وال moral يكون طالع. انا الحمد لله في نعمه، وكما العادة والعوايد راني وليت لكم فيديو جديدة وروتين جديد ان شاء الله يعجبكم، وعلى بالي بلي راح يعجبكم خاطرش تحبوا هكا des vidéos تكون معمره، فيها وصفات فيها خرجه. وراني بديت معكم تحضيرات رمضان اللي رانا فيها كامل هادو الايامات، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. وقبل ما نبدا معكم la vidéo ما تنساوش تابونيو la chaîne وديروا لي j'aime وتاكتيفيو la cloche، وما تنساوش ثاني الانستغرام تاعي اللي هو ديهيا ديدا، مرحبا بكم كامل كامل ليه خاطرش نكون تما à jour. من بعد لهنايا البنات نتصبح وفيلميت لكم شوية هكا la vue اللي نحب نشوفها. سمحوا لي على هذا الصوت، هادوما الادم راه يلعب بالالعاب تاعو، donc يدير لي هذا الصوت اذا راكم تسمعوه. قلت لكم يا البنات فيلمت لكم هكا شوية هذاك الشروق تاع الشمس parce que نحب نشوفه بزاف صباح، وهذيك la couleur عجبتني وقلت والله راح نفيلميها معاكم. من بعد جيت باش نلبس la robe تاعي، نحي البيجامه تاعي تاع الرقاد ونلبس la robe اللي راح يعني تاع الدار اللي مولفه نلبسهم. هيا جبت هذه الصفرة اللي لبستها معكم في يناير وجبت لها ال pendant تاعها، راح نوجد شوية les accessoires وثاني وجدت شوية ميك اب هكا باش نكونوا هكا شوية حلوين. كي نشوفوا رواحتنا في المراية يطلع لنا ال moral، ومع السهرة مع التربية تما نقعدش هكاك مصفاره وعيانه، au moins نسقم شوية روحي باش يطلع لنا ال moral. Voilà هكا ندير. Même si ثاني البنات كي يجي واحد هكا على غيله ولا au moins يلقاك propre، لابسه la robe شابه ولا بيجاما شابه وراكي متهليه في روحك، malgré راكي تربي، راني فهمتك، رانا كامل نربي ورانا مع العيا مع السهرة، بصح لازم نتهلاو في رواحتنا، ما لازمش نهملوها. قلت لكم دوكا الغاشي parce que يهضروا، même si اصلا قبل كامل الغاشي انا نحب نشوف روحي هكاك، فهمتوني، نحب نشوف روحي في الملايه نحب نشوف روحي في المراية bien، ما رانيش مصفاره، متهليه شوية في روحي، شوية ميك اب، شوية كحول، voilà هذه هي. ومن بعد ثاني même كاش كي يجي كاش واحد ولا يقول له والله غير راهي مع التربية، en plus راهي دار العيلة ماشي وحدها، بصح راهي لاحقة كلش ومتهليه في روحها. على بالكم غاشي كيفاش يهضروا يا اختي. ومن بعد تيك البنات كي خلاص وجدت روحي tout كملت، جيت للكوزينه. اليوم حبيت ندير حاجة خفيفة اللي هو الكسرة في المرقه. على باليش اذا ديروها كي تكون عندكم هكا كسره بايته ولا تما تاع يومين ولا 3 jours شغل ولات هكا ما نقدروش ناكلوها هكاك. حنا كيفاش نديرو؟ نفتوها كامل، نفتوها صغيرة، تقدري من بعد تجمعيها لل congélateur، وقت ما تحصلي هكا راكي حاصله واش راكي حابة تديري تجبديها ديريها في المرقه، تخرج واحد البنه يا البنات بزاف بزاف هايلة. شوفوا لهنايا انا وريت لكم ال sachet من الاول شحال كان عندي، وبعد جبت حبه بصل، حبه طوماطيش مع الثوم، حبه بطاطا صغيرة، وشوية الحشيش والملح والشحمه، هذه هي. وبعد قطعت البصل شوية شوية، خليتها تتقلى bien كيما راكم تشوفوا. كي تقلالي راح نزيد لها الطوماطيش مع الثوم هكاك، ثم نزيد لها كامل واش عندي، الملح وهذاك الحشيش والبطاطا، نخليهم يتقلاو لي bien. Bien sûr ما نساوش فلفل احمر، انا ما درتش les épices، درت غير فلفل احمر مع هذاك الحشيش، هذا ما كان. نخلي كلشي يتقلى لي ومن بعد نمرق، نخليهم هذوما يعني كي نشوف البطاطا طابت لي tout خلاص راح ندير هذيك الكسرة للداخل، نخليها تبقبق شوية حتى يدخل لها كامل الطياب وخلاص نطفي عليها. دوكا رايحين تشوفوا ال résultat في الاخر كيفاه. Et voilà البنات، شوفوا لي هنايا بعد ما طاب لي ارفيس تاعي، حنا نقولوا بالقبيليه ارفيس القروم، وبالعربيه ترجمتها لكم كسره في المرقه. Voilà هذه هي، خرجت لي البنات بزاف بنينه، وخليت هذاك يعني الكسرة كي درتها للداخل خليتها قلت لكم حتى يدخل هذاك الطياب وتولي ماشي يابسه، خرجت لي هكا ثقيلة الله الله. و surtout هذيك الشحمه اللي درتها يا خويا يا خويا، هذيك الشحمه déjà تريح ريحه القديد، فهمتوني؟ تما ديروا غير شوية، شفتوا يعني la quantité اللي درتها، غير فتتها شوية باش تمد لي برك ال goût. على بالكم كي كنت نديرها ونقلي الكوزينة كامل راهي تنعنع. ومن بعد هنايا البنات رحت باش ندير jus naturel، كان عندي شوية الفاكهه، عندي البنان والقارص والمندارين و les fraises. على بالكم les fraises يتخسروا ثمثم، donc حبيت نديرهم jus، راح نخلطهم كامل. بالنسبة للقارص راح نعصرهم في هاد العصاره، ومن بعد جبت الروبو هذاك الكبير اللي شفتوه ال blender ونرحي كلش فيه. وكما شفتوا البنات بعد ما كملت مشغل في الكوزينة خلاص، هنايا جيت باش نوجد روحي باه نخرج نبدا قضيان تاع رمضان. شوفوا هاد العام راني بديت بالقضيان قبل ال ménage والفريز هذاك تاع الدار. شوفوا انا يعني ما رانيش نخرج دايما، وثاني ما نخرجش ادم toujours، على بالكم مع هاد la grippe et tout، donc نخاف يمرض لي. يتما اليوم يعني باه décidé ت نخرج قبل ونكمل القضية نتاعي et tout هكا باش نبدا شغلي في الدار، يتما ما نخرجش. نبدا مع ال ménage، نفرز هذاك القضيان، كل حاجة في بلاصتها. يتما نقصت كامل الحاجات اللي صح يتما ما يتخسروليش، فهمتوني؟ ثاني نشوف les dates et tout، donc جبت حاجات اللي ما يتخسروليش منا لرمضان. شوفوا لهنايا رانا بدينا، رحت لل supérette تاع نجمه شوب اللي جاية في الشرطة، بزاف بالك اللي يعرفوها، يتما صحاب la région bien sûr اللي يعرفوها. ايا بديت في الاول مع les fromages جبتهم كامل. شوفوا هنايا راني فيلمي لكم غير هكا شوية مقتطفات، خاطرش راح نوري لكم كامل القضيان تاع رمضان اللي شريته. ومن بعد كي كملت تاني من ال supérette رحت عند اللي يبيع لوازم الحلويات، ال supérette تاع هشام، مولفه نشري عنده بزاف. شريت من عنده ثاني la crème chantilly، وشريت ثاني la vanille، من الحاجات اللي خاصوني. وكملت ثاني شريت شوية cosmétiques. يا ودي هاد الخطرة فلست المسيو في ال cosmétiques فلستو وشريت ثاني les robes لعجوزتي. دوكا نخليكم على فيديو رايحين تشوفوا كلش في الاخير. وشوفوا لي لهنايا البنات بعد ما دخلت للدار، شوفوا لي الشكاير اللي في الارض. واش نقول لكم، والله غير البنات 3 ملايين هكا ماتوا راحوا هنايا، 3 ملايين راحوا. بصح يا البنات يعني قضيت كامل واش نسحق. قضيت لرمضان وقضيت ثاني هكا لعجوزتي حوايج les robes، شريت لها ثاني des sous-vêtements، شريت ثاني لادم شوية حويجات هكا، يسمى ماشي برك قضية نتاع رمضان وماتوا 3 ملايين. وشريت ثاني ليا cosmétiques، يتسمى هذيك هي، انت ماشي غير راحوا كامل في الماكلة، لا لا. البنات راني عاودت وليت ليكم، سمحوا لي طولت. حتى كملنا تعشينا، غسلت المواعين وثاني رضعت ادم هكا باش يهنيني ندير معاكم les stories. دوكا راح نوري لكم واش شريت اليوم في ال cosmétique. قلت لكم اليوم بردت قلبي. En plus على بالكم والله غير فلستو. قلت له شوف غدوه 14 اما لا خليني، والله غير مسكين سكت وخرج لبرا حتى قضيت وكملت وخرجت. بصح قلت لا لا ما راحش نزيد عليها بزاف، رمضان راه جاي، المصروف مازال لي القضيان في ال supérette منا ومنا، donc شريت غير هكا واش راني حابة والاساسيات والحاجات اللي خلصوا لي. هذا ما كان. بسم الله نبداو البنات. Bon راح نبدا لكم بهذه المخمريه، واحد الريحة يا البنات، دائما نشوفهم يستخدموا في ال rose وال bleu، بصح انا حبيت نجرب هذه، شريتها 78 الف. واحد الريحة واش نقول لكم يا البنات، بزاف هايلة. d'ailleurs لحقت برك زيتها في يدي. شوفوا البشرة الجافه والعاديه، انا البشرة تاعي ما نقولكمش جافة بزاف، بصح normal، بصح des fois تميل للجفاف، فهمتوني. Donc انا كي نرضع دوكا شوفوا والله غير ال corps تاعي ولا لي جاف، شعري ولا يطيح، تتفاصل ال corps تاعي ولا في حاله. Donc شريت هذه تستخدموها après la douche. الحاصل البنات اللي راهم يجهزوا هذا الفير شفاو عليها، عندها ريحه تهبل. هذا واش نقول لكم. دوك راح نحلها وتشوفوا، وشوفوا الله يبارك يرحمك الله. وشوفوا الله يبارك شحال راهي معمره، يعني راح تشد لكم normal، تستخدموا غير شوية ال corps تاعكم يولي ينعنع وحده وحده. وزدت ثاني هذه البارح شفتها عند لبنى، شريتها وبصح ما شفيتش على هنايا واش ال goût اللي شريتو. شريتها 28 الف. ريح خيرت هذه عجبتني بزاف ريحتها. وزدت هذه تاع قلت لكم استناو، هذه كاين ثاني مخماريه دايرة كيما هاك، بصح انا شريتها déodorant 40 الف. ريحتها يا البنات تحفة، parce que ما لقيتش المخماريه هكا في ال rose، donc لقيت غير déodorant هذه بزاف هايلة. toute façon هادو مزوج ريحه نقا بلا ما نقولكم. وعندي ثاني شريت هاد la vaseline هذه باش نستخدمها في رجلي حاشاكم، ولا مليحة لكلش يعني. ها شوفي crème vaseline مقاوم للجفاف بعطر الليمون، هذه وقيله 10,000. وشريت gel douche هذا عجبني تاع فينوس، عجبتني الريحة تاعو. شريت هذا لعجوزتي parce que même هي يعني لقيتها في الاول كي شوفوا كي جيت هكا عروسه جديدة لقيتها تستخدم واحد الشامبو رغم ما عجبتنيش ريحته، plus شعرها ثاني يطيح، donc وليت شريت لها هذا اللي نستخدمه انا. شريت لها هذا حبيت نجربو عليها باش bon شريت لها جربته وشفت بلي يعني نقص ماشي كيما كان. وانا هاد الخطرة عاودت ثاني شامبو كنت نستخدم في ال violet، بصح حبيت نجرب هذا تاع Kaliderm. هذا ثاني شريته 52,000، normalement هذا يدير 25,000 تاع violet. قلت لكم هذا شريته 52,000، راح نجربه ونشوف. شريت ثاني الصبر نبعد هادوما باش تعزب لكم الشيا اللي هي مقشر مغذي للجسم لجميع انواع البشرة، هذه تستخدموها في الدوش. شريتها 70,000 كيما راكم تشوفوا، en plus راهي تدي ال quantité تاعها مليحة. شريت voilà البنات شوفوا هذوما واش شريت. ونسيت ثاني شوفوا شرا راجلي الشيخي déodorant، شرا له زوج وزاد له شامبوا، يعني هذوك كان نحاهم في ال sachet راهم في chambre شيخي، c'est pour ça ما درتهمش يعني ما فيلميتهمش لهنايا. شوفوا البنات هذوما les stories كنت فيلميتهم في الانستغرام وعاود دوكا حطيته لكم في اليوتيوب. وشريت ثاني هاد l'ensemble اللي راه يدير 200,000، داروا له promotion donc عجبني وشريته. ال tissu تاعو بزاف هكا دافي وحنين، la couleur تاعو ثاني شوفوا واش عجبني بزاف، عنده هكا هذوما بال noir، شوفوا كيفاش راه داير. المهم هذوما كامل كانوا des stories في الانستغرام قلت لكم، بصح حبيت ما نشاركهم هنايا الاصحاب اللي ما عندهمش الانستغرام، يعني غير يتبعوا في اليوتيوب. شوفوا البنات، بالنسبة لعجوزتي شريت لها deux robes. شريت لها هاد la robe تاع القطيفه، هذه جاية في ال L. شوفوا كيفاش les motifs تاوعها. انا شريتها في ال bleu nuit تاع القطيفه، ومن تحت جاية simple، صح لازم نقص لهم في الطول خاطرش يجو هذوما يجو طوال بزاف. هذه هي la robe الاولى. دوك راح نوري لكم deuxième. وبالنسبة لل deuxième robe هذه هي، شوفوا جاية هنايا هكا حنينه ودافيه. En plus هذه اللي لقيتها الاخرى، donc ما عنديش بزاف le choix باش يعني ما لقيتش بزاف le choix. وشريت لها الثاني هذوما تريكوات، parce que ما تحبش الحاجة اللي عندها ال col، donc شريت لها في ال simple.